Hello tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في القناة ديالي في une فيديو اللي شويه ديفيرونت على لي فيديو القدام، حيت اليوم غندير لكم une petite recette facile ما تخافوش واقتصاديه ديال ماك فلوري في ميزون. دونك بقاو معايا باش نوريكم مقادير وطريقه التحضير، وثقوا بيا سي تري فاسيل. اي فوالا لي زانغريديون، اهم حاجه هما هاد الثلاثه. لا كريم ليكيد، نقولكم تاخذوا حتى لي اون بودر وتطلعوها مع الحليب. وهاد لا كريم ليكيد من الاحسن ديروها 10 مينوت افون ما تطلعوها في الفريغو باش تطلع لكم دغيا. ياغورت كيما كان، انا خديت بيرلي حيت كيعجبني. نسلي كراميل كنت نصاوبوه في الدار، انا جي شوازي نشري حيت خفتو لا ما يصدقش. وخديت كيت كات، يمكن لكم تاخذوا ام ان امز. اي خديت سيغال للتزيين. دونك اول حاجه كنخدموا لا كريم ديالنا، وكما قلت لكم من الاحسن افون 10 مينوت ما تبداو ديروها في الفريكو. لو بول اوسي ديروه في الريفريجيراتور والباتور، كوم سا كطلع لكم دغيا وما كتعذبكمش وكتطلع مزيان. انايا لا فيريتي كنت دايره في الفريكو، ولكن جبتها افون وبقات كتسخن، دوكو عذبتني شويه مي طلعت في الاخر غير سا برون بلوس دو طون. دونك هنا بقيت كنطلع في لا كريم شانتي ديالي حتى طلعت ليا. دونك هنايا ملي كتطلع لي لا كريم ديالي مزيان كنخليوها دو كوتي، من الاحسن نديروها في الثلاجه. وكناخذ ان بول كندير فيه نسلي ديالي، ما كنديرش توت لا كونتيتي. بالنسبه للناس اللي غيسولوني شحال درت بلوس كو لا مواتي، سيتادير نص ديال القريعات زدت عليه شويه وخليت داكشي الاخر حتى نحتاجوه من بعد خديت ياغورت. انا خديت بيرلي حيت كتعجبني لا تيكستور ديالو، مي فو بوفي اوتيليزي نيمبورط كال ياغورت. كنزيدو على الكراميل ديالي وكنبقى نحرك حتى كيولي خليط متجانس، وكتولي عندهم واحد لا كولور وحده. دابا غادي ناخدو شويه من لا كريم شانتي ديالنا، شي 3 او 2 كويير، نزيدوهم على لو ميلانج ديالنا، نخلطو مزيان حتى يتجانسوا مزيان. ومن بعد نزيدوهم على لا كريم شانتي ديالنا. حنا درنا هكا باش نخففو داك لو ميلانج، حيت بغينا لو غو ديال الكراميل يكون عندنا في لا كلاص ديالنا. وغادي نخلطوه غير بشويه باش ما تهبط ليناش لا كريم شانتي ديالنا. هنايا خديت داكشي اللي بقى ليا في الكراميل ديالي، زدت عليه تقريبا شي 2 معالق د الماء ما بارد، وحركته مزيان باش يخفف. هنايا وريتكم الكاس اللي غنقدم فيه لا كلاص ديالي، وانتم عزلوا لو موديل اللي بغيتو. هنايا غناخذ كيت كات ديالي وغادي نقطعو كما قلت لكم قبيله، نتوما عزلوا اي بسكوي بغيتو. هنايا حتى داكشي اللي غنحتاج قدامي تقريبا. قطعت كيت كات. غادي نبدا دابا نوزع الكراميل. بالنسبه لا كريم شانتي غادي نديرها في تيك لابوش راس نيمبورط لوكيل حيت سا شانج ريان. و غادي نبدا نحط لا كريم بلوتو الكراميل ديالي بهاد الطريقه. سي تري فاسيل كروي مو، راه غير حيت انا كنصور بيد وكنخدم بيد كيقدر يبان لكم شويه صعيب. سي تري فاسيل. سينو تقدروا ديروا بلاستيكه وتقطعوا عليها الراس وتسوقوا كيف ما بغيتوا، مي حتى بالمعلقه سي تري تري فاسيل. من بعد حطيت لي مورسو ديال الكيت كات. مور ما درت كيت كات غادي ندير لا كريم شانتي، غادي ندير اون كوش. انا مرت تقريبا لا موتي ديال الكاس، وانا اختاريت ندير فوقو شويه ديال الكركاع كان عندي. تقدروا ديروا اللوز، تقدروا ديروا كيت كات نيت للفوق، شوكولا ولا سكو فو فولي بسكويت تقدروا تقطعوه ديروه. وكنزيدوا اون اوتر كوش ديال لا كريم شانتي كنعمروها حتى الفوق واخا ما بيناش هنايا. اي فوالا انا اختاريت انني ندير شويه ديال الكراميل، شويه ديال سيجار لو بسكوي، وخاصو يدخل دابا للثلاجه مينيموم واحد 8 اور. سكو جو فو كونساي دو فير سي ما ديروش هذوك لي سيجار دابا حتى تكونوا غادي تقدموا، حيت غادي يبردوا. كنكملوا بنفس الطريقه اللي وريتكم، ومن بعد كنديروهم في الثلاجه كيف ما قلت لكم واحد 8 اور ولا اكثر. كل ما كان اكثر كل ما يكون حسن. وداكشي اللي شيت لكم تقدروا ديروه في اون بواط وديروه في الفريغو كيبقى لكم كيصبر.
اي فوالا لو ريزولتا فينال. الاخرين حتى يخرجوا من الريفريجيراتور عاد نزينهم بسيجار. لا غوسيت ديال اليوم سهله بزاف، كروي موا الا انا قدرت نديرها كامل بكم تقدروا ديروها حيت سي تري فاسيل واخا ما عندكمش مع الكوزينه. وكنتمنى لا فيديو ديال اليوم تكون عجبتكم وفاتكم، ولا عجبتكم ما تنساوش لايك وسبسكرايب باش تشجعوني ندير بلوس دو فيديو.